بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا غفور يا رب يا شكور، يا غفور يا شكور، يا رب يا غفور يا رب يا غفور، يا رب يا غفور، يا الله يا شكور، يا الله يا شكور، يا الله يا شكور، يا كبير يا رب يا كبير يا رب، يا كبير يا رب. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. يا طالب يا غالب يا أواب، يا كافي يا شافي يا غافي يا معافي، يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير، يا أبد يا سند يا بتر يا فرد، يا الله يا عليم يا نور يا رحمن، يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن، يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا رب يا غفور يا رب يا شكور، يا غفور يا شكور، يا رب يا غفور يا رب يا غفور، يا رب يا غفور، يا الله يا شكور، يا الله يا شكور، يا الله يا شكور، يا كبير يا رب يا كبير يا رب، يا كبير يا رب. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. يا طالب يا غالب يا أواب، يا كافي يا شافي يا غافي يا معافي، يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير، يا أبد يا سند يا بتر يا فرد، يا الله يا عليم يا نور يا رحمن، يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن، يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري
وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين يا طالب يا غالب يا أواب يا كافي يا شافي يا غافي يا معافي يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير يا أبد يا سند يا بتر يا فرد يا الله يا عليم يا نور يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين يا طالب يا غالب يا أواب يا كافي يا شافي يا غافي يا معافي
يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير، يا أبد يا سند يا بتر يا فرد، يا الله يا عليم يا نور يا رحمن، يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن، يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.